d'ailleurs اللي جا مرحبا بيه فوالا. سلام، معكم لميا حميدوت الياس لميا ستوديو في رسم ليا. هاد لا كيسيون ديال لونفونس فكرت فيها بزاف ديال الوقت، دابا واحد 4 هادي وانا كنفكر فيها، حيتاش واحد الوقت جلست رجعت لدي سوفينير دونفونس، مشيت لا كريش اللي مشيت ليها اول لا بروميير كريش وجيت رجعت ليها ابري 20 ولا ما عرفتش شحال ديال الوقت. كنت كان اكسبلوري هاد لو تيم دو لونفونس في هادوك لي زينكتوبر اللي كندير فات سي دي تشالنج اللي كيداروا في الشهر ديال اكتوبر، كدير التيم اللي بغيتي ولا كتبع ان تيم. انا كنت ديما كنحاول اكسبلوري دي شوز ديال الطفوله ديالي في داك لي ديسان. جي كري واحد لو بيرسوناج اللي بور موا ريبريزونت مون انفانس. دونك هاد لي بيرسوناج سميتو إيلي باش لحا هي ما في بنتي. جي اسيي باش ندير ان بيرسوناج سامبل ليميت بحال لي بيرسوناج هيلو كيتي. دونك إيلي كترسم بحال هكا، الراس داير بحال هكا. المهم سي با بارفي، لابسه واحد البسي فولا روج بحال داك القطيب اللي عندنا في اكادير ديال الشلوح، وعنده واحد الشعر داير بحال هكا، وعنده واحد لي بيجو هنا في الراس داك الزيف. فيت لا فيرسيون لا بلو سامبل ديال إيلي درتها بحال هكا فريمون كو دي بوين هكا، القطعه ديال العينين، قطعه هنايا، un petit nez et un sourire وواحد 3 زغيبات خارجين بحال هكا. مي توجور افيك هاد لو بتي سامبول اللي كنستعمل بزاف لي ديسان ديالي. دايوغ ها هو تاني سي هذا سي لو سام فاش قلبت عليه لقيتو سي لو سامبول ديال لونفول ان فيت، اي عجبني بزاف ومن بعد وليت كنستعملوه في مي ديسان. Et dans des cheveux marrons. Et bien sûr, donc les chniquettes, on ne va pas les oublier. Voilà. هذه إيلي. الوغ لو اخر مشروع خدمت عليه هو لو كونت ديال جرادة مالحة، وبهاد لو كونت يلا مشيت لدبي ورجعت. دونك جي ايتي كونتاكتي باش نرسم لا فيرسيون اوفيسيال ديال جرادة مالحة. دونك هذاك الحجايه ديال جرادة مالحة كما كنعرفوها، دونك تكون عندها واحد الصوره فيت، تكون عندها اون ايماج. دونك في هاد باش نعاود لكم الحجايه ديال جرادة مالحة، انا جي ديسيدي باش نرسم لكم واحد الجرادة اليوم. الوغ شنو هي القصه ديال هاد الجرادة؟ سي واحد لا سورسيير سميتها عاقصه، وهي فيها واحد شويه ديال الغيره من واحد السيده سميتها صالحه. حتى شافت تزوجات وعندها وليدات، عندها العائله ديالها، كتقول انا ما عنديش هاد الشيء، سي با نورمال، حتى انا بغيت. اي فاش ولدت هاد الصالحه ولدت دي جومو، ولدت توام. واحد النهار وهي تسرقهم ليها وتمشي لواحد البلاد بعيده، بقات مخبيه في بزاف ديال البلايص، ولكن فيما مشات في اي بلاد مشات ليها كان داك البلاد ما كيبقى فيها حتى شي خيره. وكان واحد القاضي سميتو قاضي بومفتاح، قال لهم عيطوا لي على هاد السيده هادي بانت ليا منحوسه، ولقاو عندها دوك الدراري الصغار، وقال لها كيفاش نتيا الدراري الصغار، نتيا عندك دي زونفون صغيورين ونتيا شارف. وهو عنده واحد عنده واحد الطير كي ماجيك، وصيفطو بور تروفي زعما لا فيريتي على دوك لي زونفون. ولقى دوك الدراري ديال واحد السيده سميتها صالحه. فينالمون قال لها زعما باش يعاقب داك لا سورسيير، قال لها شنو بغيتي؟ قال لها بغيتي نحولك الدبانه، بغيتي نحولك دوطخ انسيكت. وهي تقول لي لا انا حولني الجراده، انا بغيت نولي جراده. الوغ هادي هي لا فيرسيون ديال الجراده، وهي ترجع هي حتى هي لتما، ولا كومونسي ا ديتروير ان فيت هادوك لي بلانطاسيون ديالهم تما. وجا الجراد كتير، ما جاتش غير هي، و لي جون سو سون روندو كونط كو يقدروا ياكلوا دوك الجراد. اي دوكو بداو كياكلوا داك الجراد، صافي ياكلوه كامل، ويتبقى واحد الجراده اللي هي كيتي ترو مالحه، اللي هي هاد الجراده مالحه اللي كيتي هاد عاقصه.
وتا واحد ما بغا ياكلها ميم لو فيت باش ياكلوها ما قدروش ياكلوها صافي بدات كدبل وبدا كيدير الريح صافي وهي تموت. هنايا سي اون فيرسيون شويه فريندلي ديال لامور ديال الجراده، وداك الشيء علاش كيقولوا ليها جراده مالحه. دونك فوالا هادي جراده مالحه. En fait le monde ديال ميازاكي انا عزيز عليا، هو ان دي بيرسوناج، واحد البيرسوناج اللي جي ديكوفير ديرنييرمون اللي عجبني بزاف، اللي فريمون qui inspiré بزاف، هو بونيو. et c'est une adaptation ديال لا بوتيت سيرين في l'univers ديال ميازاكي. دوك هي سي واحد لا كرياتور ديال البحر كي باجيك، واحد النهار بغات تمشي تكتشف الحياه ان فيت، بغات تمشي تكتشف لافي. واحد النهار قالت مع راسها غتمشي تمشي تكتشف سكيا اون دور ديال ديك البلاصه فين محبوسين هما. اي صافي وهي تمشي بقات مشات في البحر، مشات حتى طلعت لا سيرفاس ديال الماء، ويبان لها واحد الوليد صغير واش ما كتعرفش شنو هما لي زومان كاع، هي عندها واحد الضحكه كبيره، عندها واحد لي شوفو شويه دون تو لي سونس. اي دوكو هي طلعت لا سيرفاس ويبان لها داك الوليد الصغير، هو كان بحال جرح يديه وهزها اون فيت، هزها لقاها في الماء، صحاب واش سي ان بواسون، ويلا كومونسي اليشي هذيك لا بليسيور ويبرا في البلاصه، وهاد بونيو الا كومونسي ا سو ترانسفورمي بتيت ا بتي. اي دوكو بدات كتكتشف لا في. انا هادشي اللي عجبني هو داك لونفي ديالها de découvrir les petites choses simples de la vie mais avec واحد l'énergie كبيره en fait. et انا هاد البيرسوناج c'est un de mes personnages préférés ديال ميازاكي، حيتاش فت كتجيب لي واحد لا جوا، واحد كتفكرني في هذوك لي شوز سامبل دو لا في اللي كتبغي ديما en fait تكون شويه grateful for هذوك لي مومون ديال لي مومون دو في سامبل. لابسه واحد الكسوه حمراء parce qu'en fait elle ressemble ni c'est avec le poisson rouge mais version japonaise toujours, petite niquette. Et voilà Ponyo. أنا déjà من Agadir pour les gens qui le savent pas. Donc كبرت تما où je vis toujours là-bas. نرسم لكم أنا le sentiment que j'ai de la vie. Et ce qu'il faut savoir c'est que Agadir c'est une ville qui a été détruite par le séisme. Et après la ville a été reconstruite. Et elle a été reconstruite de la façon très unique. Et les architectes qui عاودوا Agadir استعملوا واحد l'architecture qui est très brute. D'ailleurs ça vient le courant qui s'appelle le brutalisme. Donc كيبان لك le béton, كيبان لك les structures, كيبان لك les tuyauteries, c'est fait pour en fait, c'est designé pour باش تبان la ville بحال هكا. Et ce qui m'intrigue انا في المدينه هو انها فاش كنت صغيره كتبان لي ديما المدينه بحال en fait جات على القد ديالي في لاطي، واخا انا صغيره دوك سي بحال اون فيل بور انفون. باغ اكزومبل في ان دي كارتي اللي كيعجبني لو بلوس في اكادير هو تاع البرشت. سي ان كارتي انسيان، سي ما بور لي جون كي ام داكشي قديم، tu te sens à ta place تما. en fait par exemple هنا حدا في تاع البرشت كاين واحد المارشي et فيه des escaliers دايرين بحال هكا ils sont tous bruts, tu vois la structure, tu vois كلشي. et كاينين aussi des espèces de شراجم en mouche arabier عشان بيبان صغيورين. il y a aussi des balcons et des balcons انت de cette hauteur و le balcon راه هكا خارجين. دوك وليت دابا كنحس براسي بحال هكا في لا فيل. il y a de très beaux arbres à Agadir qui sont très anciens. Et Anna, je me vois bien sûr avec le belrasfra, comme toujours. Et aussi pour montrer le côté brut. La majorité des maisons, par exemple, ou des bâtiments, par exemple, Talbourg, ils sont blancs. Ou par exemple, l'immeuble A, c'est du béton brut totalement. Et c'est un des bâtiments les plus beaux d'Agadir. C'est un de mes préférés. Voilà.